اهلا بيكم في وصفة جديدة. يعني زي ما انتم شايفين كده النهاردة هنحضر مع بعض الممبار بطريقة سهلة وبسيطة جدا. هقول لكم على طريقة التسوية وازاي يطلع معاكم باللون الحلو ده، وكمان الرز اللي فيه يطلع بتتبيلة حلوة زي ما انتم شايفين مستوي جدا. واهم حاجة الرز اللي فيه يكون مفلفل والتتبيلة كمان تكون حلوة. والاهم من ده كله طبعا نظافة الممبار، لازم يكون نظيف علشان يديلكم نتيجة حلوة. طعمه حلو جدا وطريقته سهلة وبسيطة، وان شاء الله تجربوه بطريقتي ويعجبكم جدا. وتعالوا نشوف الطريقة والمقادير مع بعض. اول حاجة في طاسة ضفت معلقة كبيرة من السمنة البلدي. اول ما تدوب هبتدي ان انا اضيف شوية من الزيت، وبعد كده معايا 3 بصلات متوسطين مقطعاهم صغير بالشكل ده. هنزل بكمية البصل كلها على المادة الدهنية. الممبار او حشوة الممبار بيحتاج بصل بكمية حلوة علشان نطعم معانا الرز او حشوة الممبار، بخلاف الرز العادي للمحاشي التانية، لان بيحتاج الطعم كده شوية. اول ما البصلة تبتدي تدبل وتوصل للون ده، ببتدي ان انا اكون عصرة معايا في الخلاط 1.5 كيلو من الطماطم. هقلب الطماطم مع البصل وهسيب بقى الصلصة دي تتسبك لمدة تلت ساعة. بغطي عليها وبسيبها بالظبط تلت ساعة. بعد كده بتكون بقى اتسبكت معانا ووصلت للمرحلة اللي انتوا شايفينها دي. ما بضيفش بقى اي توابل او اي اضافات لحد ما توصل للمرحلة دي. هبتدي بعد كده اضيف معلقتين كبار من الصلصة الجاهزة، ودي بتعزز القوام واللون بتاع الصلصة. بكون بقى غاسلة معايا 8 كوبايات من الرز، غسلهم كويس جدا ومصفيهم. انا هنا بس باخد معلقتين كبار من الصلصة لان انا حسيت ان الكمية زيادة شوية عن الرز. هقلب بقى الصلصة مع الرز، وبعد كده هضيف بقى التوابل عبارة عن مكعبين من مرقة الدجاج الفورية، معلقتين كبار من الملح، معلقة صغيرة من الكمون والكزبرة والفلفل الاسود والبابريكا، وكمان تقدروا تضيفوا شطة، لكن انا بصراحة كنت ضايفة شطة حمراء مع الطماطم فما ضفت الشطة. وبعد كده هنضيف حوالي كوبايتين من الخضرة اللي هي الشبت والكزبرة. هنقلب بقى الخضرة مع الرز ونستنى كده شوية لحد ما نحس خلاص ان الرز اتسبك معانا كده مع الصلصة ونشف كده علشان نقدر نحشيه. انا مش بضيف زيت تاني، تقدروا تضيفوا زيت لو حابين. في طبق بقى كبير، وهبتدي ان انا اضيف الرز على الطبق علشان الرز ده لازم يبرد تماما قبل ما احشي بيه الممبار، لان لو حشينا بيه الممبار وهو سخن الممبار كده هيكش معانا وهيستوي مش هيبقى حلو خالص، فهنسيبه يبرد تماما. بعد كده بقى عندي كيلو من الممبار. كيلو الممبار ده خد 7 كوبايات من الرز، لان انا فضل معايا حوالي كوباية من الرز. فمقدار الرز اللي هنحتاجه الكيلو ممبار هنحتاج 7 كوبايات بس. طبعا بنجيبه ونغسله كويس جدا لحد ما المية بتاعته بتبقى رايقة خالص كده زي ما انتوا شايفين. وانا قطعته بالحجم ده لانه بيكش، يعني التقطيعة دي مناسبة، ما تقولوش ان هو ان انا مقطعاه طويل، لا هو لسه هيكش لما يستوي خالص هيكش والحجم بتاعه هيقل. نغسله بقى بالليمون زي ما قلت لكم وبالملح والدقيق، وبنبتدي ان احنا نحشي على الحته اللي جوه دي اللي بيكون فيها الدهون. بعد ما الرز بقى برد تماما زي ما قلت لكم لازم يبرد خالص، هنبتدي بقى نحشي مع بعض. انا بصراحه بحشي بايدي كده على طول بس علشان بصور بلبس معاكم الجلافز. بنجيب بقى قطعه كده من الممبار، بنقلبها على الجزء اللي فيه دهون بنخليه جوه، وبصبعين كده بثبت قطعة الممبار، وبالصوابع التانية اللي بره دي ببتدي ان انا احشي الرز لجوه. امسك الممبار كده زي ما انتوا شايفين، وعلى الجزء اللي فيه دهون من جوه هبتدي ان انا اثبت كده بصبعين، وبالصبعين التانيين هبتدي ان انا ادخل الرز. انا ما حبيتش اسرع الفيديو قوي عشان يكون واضح. وبعد كده بيكون جاهز معانا. برضو نخلي بالنا ان احنا ما نحشيوش رز كتير علشان ما يتقطعش معانا اثناء التسوية او يفرقع معاكم في الشوربة. فالملحوظة دي مهمة جدا. بالراحة كده ونحشي ونخلي الممبار مهوي كده شوية، يعني واحنا بنحشي وبندخل الرز زي ما انتوا شايفين بنثبت الرز كده جوه الممبار، نخليه مهوي كده شوية علشان لسه الرز ده هيزيد اثناء التسوية. يعني خلي بالنا ان الرز هيزيد معانا اثناء التسوية. والحجم اللي انا مقطعاه ده مناسب جدا مش طويل، لان زي ما قلت لكم بيكش معانا اثناء التسوية. هكمل بقى الكمية كلها بنفس الطريقة، وزي ما انتوا شايفين انا بثبت كده الرز جوه الممبار
علشان يعني اتاكد كده ان هو دخل جوه الممبار وان هو مهوي برضو مش مكتوم قوي زي ما قلت لكم، علشان ما يفرقعش معاكم او يتقطع معاكم اثناء التسوية. الملحوظة دي مهمة جدا. طبعا انا خلصت الكمية كلها زي ما قلت لكم، عملت كيلو من الممبار بنفس الطريقة دي. خلصت الكمية كلها وبقى معايا كمان شوية من الرز، لان زي ما قلت لكم كيلو الممبار اخد معايا 7 كوبايات بس من الرز. انا خلصت الكمية كلها زي ما انتوا شايفين كل الممبار بيعمل كمية كبيرة جدا وكمية حلوة اوي. بقى معايا شوية رز، عشان كده قلت لكم انا كنت عاملة 8 كوبايات رز، لكن هو اخد معايا بالظبط 7 كوبايات. فاكبر بقى حلة متوفرة عندي لازم يتعمل في حلة كبيرة. بجيب الحلة طبعا وبحط فيها مية، بحط فيها بصلة كبيرة، بحط فيها شوية من الحبهان وشوية من ورق اللورة، معلقتين كبار من الملح وشوية من الفلفل الاسود وشوية من الكمون. وبعد كده بنزل بقى بكمية الممبار كلها اللي انا عملتها. بننزل الممبار بنمسكه من الاطراف كده وبننزل كده بالراحة، علشان هو بعد ما بينزل في الشوربة بيلم على بعضه زي ما انتوا شايفين كده. ولازم يتعمل في حلة كبيرة لانه لسه هيغلي. طبعا المية حسيت ان هي زايدة، فشلت شوية كده من المية علشان لسه هتغلي. مش عايزاها تفور بقى معايا الشوربه دي وتنزل كده على البوتاجاز وتبهدله. انا بوريلكم بعد ما نزلته في الميه مباشره وصل للحجم ده. سبته بقى بالظبط ساعه، بياخد ساعه بس في التسويه، وبعد كده بقى بشيله بالماسك ده. ما تحاولوش ان انتوا تشيلوا الممبار من الشوربه اللي هي المصفى او باي حاجه تانية غير الماسك، علشان ما يطلعش معاه رز، علشان الممبار كده يطلع معاكم نظيف، ما يطلعش معاه او حوالينه رز، لان الشوربة بيكون فيها كمية رز. بطلعه بقى على مصفى بالشكل ده علشان يصفي كمية الشوربة الزيادة اللي فيه. وفي طاسة بقى على النار بحط فيها شوية من الزيت كده، بسيب الزيت يسخن كويس جدا. وبعد كده بننزل بقى بوحدات الممبار بالشكل ده. اول ما الزيت يسخن، هي بتاخدش وقت خالص في التحمير، ولازم نحمره حلو علشان يطلع معانا كده مقرمش وفي الشدة اللي هي بتاعت الممبار ده. نحمره بقى حلو كده، ما بياخدش وقت خالص في التحمير. يعني اول ما الزيت يسخن بننزله كده دقيقتين كده او 3 دقايق على كل جهة. نحاول نحمره كويس قوي علشان شكله كده ياخد معانا اللون الذهبي والقرمشة الحلوة برضو بتاعت الممبار. واول ما يتحمر بقى هبتدي اخد الكمية اللي اتحمرت وهنزل تاني في نفس الطاسة بالكمية التانية. التسوية بتاعته مظبوطة جدا وحلوة قوي وبسيطة وسهلة. زي ما قلت لكم بياخد ساعة بس في التسوية، او كمان ساعة إلا 10 دقايق لو عايزين فيه شدة شوية. اول ما بطلعه بقى بطلعه على مناديل مطبخ كده في طبق، وبضيف شوية من الملح وشوية من الفلفل الاسود علشان تديله نكهة كده وتمليحة حلوة. وبعد كده بجيب بقى طبق كبير عليه شوية من الخضرة، شوية مثلا من البقدونس او الكزبرة او شبت على كزبرة، وبنقدمه بقى بالشكل ده. عايزه اقول لكم ريحته كانت حلوة جدا، والرز اللي فيه كان طعمه حلو قوي، والتتبيلة بتاعت الرز تحفة جدا. كتروا فيها البصل هتلاقوها طعمها مختلف. عايزه اقول لكم كان عاجبني جدا، والحته اللي هي فيها قرمشه دي كانت تحفه قوي. جربوه على طريقتي وان شاء الله هيعجبكم. لو عجبتكم الوصفه ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه علشان توصلكم اشعارات بكل وصفاتي الجديده. نتقابل ان شاء الله في وصفات تانية جايه كتير. اسيبكم في امان الله وسلام.